صافي مأكد عطيتيني 100 درهم. هاك اخويا العزيز، بالصحة والراحه، الله يقوي لك الخير. اخوان هذا دخلني الشك، ما عطانيش 100 درهم، غادي نردو حتى نتاكد واش عطاني 100 درهم ولا لا. بسم الله اخويا، الله يقوي عليك الخير. هاك اختي، بسم الله اخويا، الله يقوي عليك الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا هزينا السلعة ديالنا وغادي نترزقوا الله، وكان غادي تنصب علينا الاخوان بواحد الطريقة اللي جهنميه. كملوا الفيديو وبارطاجيوه باش تعمل الفائده. وبطبيعة الحال الحمد لله، فيما كنبغيو نخرجوا كنديروا دعاء الخروج من المنزل كما كان يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله، اللهم اني اعوذ بك من ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او يجهل علي. المهم الحباب، دابا وصلنا للسوق ديال اللويزيه وغادي نفرشوا ان شاء الله باش نترزقوا الله. وتخيلوا معايا دابا راه 11 وانا يلاه جيت. الاساس في هادشي كامل اننا ما بقيناش ناعسين، واخا تجي مع 11، تجي مع 11 ونص، هي كل ما جيتي، كل ما بكرتي، كل ما يكون افضل. الله يرحم الوالدين، حيت سبحان الله العظيم كاين دابا الناس اللي تقداو ومشاو ومعروفة هاد القضيه، mais خير ان شاء الله. المهم دابا حنا غادي نفرشوا الى سخ الله. وهذه هي البلاصة اللي غنفرشوا فيها الى سخ الله، وهذه هي الفراشة العجيبة اللي غنفرشوا. وهنا يلا غادي نبدا نعمر في الشكاره. جا عندي واحد المتابع. مرحبا، السلام عليكم. الله يحفظك. والصراحة واحد الشرف اللي كبير. وياه تبارك الله على هذا الاخ هذا جاي يسلم علينا. تبارك الله الوجه الزينين، اللهم بارك. تحية خاصة للاخ راشد. الله يعزك ليا، الله يحفظك. محمديه. محمديه، الله يبارك والدرب. الله معنا. ينورك، الله يحفظك شرف ليا، لينا. مرحبا بك. والصراحة كنفرح بزاف فاش كيجي عندي شي متابع كيقول لي راه كنشوف الفيديوهات ديالك. اول عملية غادي نديرها هي غادي نعمر هاد الشكيره هادو. السيد الصراحة زربت عليه، ما عرفتوش واش كان باغي يتصور ولا لا. المرة الجاية ما نعاودهاش. السر ديال الشكاره هو انك تعمرها مزيان. كون اكيد الا جبتي الشكير وما تباعوش لك، ربما ماشي ما موفقكش الله في هذيك التجاره. هذا احتمال الاول بطبيعة الحال، ولكن السبب الاساسي كيبقى هو انك ما عمرتيش الشكاره مزيان. ولا ما عمرتيش الشكاره مزيان كون اكيد ما تبيعهاش، الا اللي حطيتيها وكان عليها الطلب بواحد الشكل كبير، واخا تحطها خاوية كون اكيد غادي تتباع لك. mais الا ما كانش عليها الطلب وعمرتيها مزيان كون اكيد غادي تتباع لك. هما الاخوان هاي الشكاره عمرناها، شوفوا اللهم بارك كيفاش ولات كتبان الشكاره. شوف فاش كانت خاوية كيفاش ولات كتبان، وشوف فاش عمرات كيفاش ولات كتبان. ولات كتبان شكاره مليحة، وفعلا صراحة ال qualité ديالها راه لا باس بها، ماشي شي حاجة واعرة، ولكن راه حتى الثمن اللي غادي ندير واحد الثمن اللي مناسب. المهم دابا الاخوان سنعمر الشكال كاملين عاد غادي ندوز لكم. عند دابا راه القضية باقا خاوية هاي. كان كتهضر بوحدك. ياك اخويا، الله يعطيك الصحه، الله يعاونك. قال لك السيد صاحبني كنهضر بوحدي مسطينا. وانا مع بديت كنحط بداو كيتجمعوا ليا شوية الناس. هذه غير باقي ما عمرتش الشكاره. هادو غيعمروا غتشوفيهم غيطيروا، مع غيتحطوا مع غيطيروا. بسم الله اخويا، الله يقوي عليك الخير. هاك اختي، بسم الله اخويا، الله يقوي عليك الخير. المهم الاخوان الحمد لله هانتوما يلاه جينا و100 درهم. هادشي علاش سبحان الله العظيم كل ما بكر الانسان، كل ما جا بكري، كل ما مزيان ليه. بحكم دابا انا هذا الوقت اللي كنضيعو في العمارة، ربما كون جا واحد الشخص اخر بدا كي déjà معمر الشكاره بكري، جاي مثلا مع 8 ولا 8 ونص ولا كاع حتى 9 ومعمر ومحطم، غتكون عنده حظوظ اكثر في البيع. mais خير ان شاء الله. يلا جينا 100 درهم، اللهم بارك الحمد لله. المهم يا اخوان انا اللهم بارك كداوي هاد الكاميرا وجه عندي الاخ هذا تا هو تبارك الله. منين قلتي لي؟ من بني ملال. من بني ملال. عنصر بالضبط. الله يبارك. تحية خاصة للناس ديال بني ملال كاملين، وفقط للاشارة الناس ديال بني ملال راه كانوا مشاو معايا لتركيا وتلاقيت معاهم بزاف، وما الناس ديال الفقيه بن صالح. تحياتي لك اخويا، والله العظيم الا شرف لينا اقسم بالله. انا شرف لينا. الله يحفظك. نتبعك. الله يحفظك. كنشوف الفيديوهات ديالك. الله يحفظك. الله يبارك. يعني شي حاجة نقية ماشي. الحمد لله. اللهم يسر. الله يحفظك. الله يحفظك. تبارك الله عليك اخويا، الله يجازيك بالخير. اللهم بارك. كاينه واحد الحرارة، اللهم اجرنا من حر جهنم. وفي هاد اللحظة نكون عمرت هاد الكمية ديال الشكاره، وبطبيعة الحال غادي نبدا نغوت باش نجمع الناس. إيه لا 50 درهم، 1000 ريال، 1000 ريال. قلبي اختي، قلبي الشكاره كي داير، قلبي، قلبي مع راسك الشكاره كي داير. هذه عندي منها جوج حبات اللي عندي، واحدة في هذيك القهوة وواحدة في الكحل. يلا. سير البيع في الاسواق وخاصة السلعة ديال ال réclame هو انك تبدا تغوت ديال بصح. الا وصلتي حتى هنايا ما تنساش دير معاك ديك abonner باش تكبر العائلة ديالنا. تحياتي لكم. يلا 1000 ريال، وقيلا هذه اللي بقات عندي في هذا الشكل هذا، بلاتي نشوف لكم شي واقع عندي شي واحدة اخرى. يلا 1000 ريال، 1000. واحد القضية مهمة الاخوان، ديما فاش يكونوا دايرين بك الناس ما تسكتش، بل بالعكس خاصك تزيد تغوت، حيت هذوك الناس اللي واقفين عندك تيتقداو من عندك راه كون اكيد فاش غدا تغوت غيجيبوا ناس اخرين، بحكم ان الناس حنا من طبيعتنا فاش كتبان لنا شي بلاصة عامرة ولا شي واحد كيبيع ويشري automatiquement كتبغي تمشي تشوف اش كيبيع. عمرتها بها واقيلا درت فيها شي وحده واقيلا، حيت هي اللي عندي جوجات. يلا 50 درهم، 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال. الله يعمر بها. هي هذه عامرة ولا خاوية؟ صراحة جاتت لي كاع. وحق الله يلا 50 درهم كاينين حبات. يلا 1000 ريال، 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 1000 ريال. وبالضبط هنا الاخوان بغيتكم تركزوا معايا، هذه اول 100 درهم غادي نشد مع هذا السيد هذا، يعني ذاك النصاب اللي جا عندي باغي ينصب عليا déjà راه سارحني، شديت خشيت 100 درهم في جيبي، حيت فاش غادي يجي يدوي معايا غيقول لي قلب راه عطيتك 100 درهم. هاك اخويا، الله يقوي عليك الخير، بالصحة والراحه. يلا 50 درهم بغى يمشي بحاله، يلا 50 درهم، 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال. وهو خونا جا عندي دابا هنايا، وهاد الشكاره اللي غنجبد غادي نجبدها ليه، واستغل الفرصة ديال انه راه دايرين بيا الناس، وديك كما قلت لكم هو déjà سارحني راه خشيت 100 درهم في جيبي، حيت هو يقول لي راه عطيتك 100 درهم، راه هي قلب قلب. ها هي النونو تاع العميم، قلبها مع راسك بعدا، قلبها. لا قلبها، الوقت الزمان انا مزيان ليا تقلب باش ما ترجعش عندي. 1000 ريال، 1000 تاع كلشي ديالك، ولكن سير على الله قلب. يلا 50 درهم بقاو حبات، يلا 1000 ريال، شكاره 50 درهم، لا غلا لا مسكين، ديال 100 درهم، ديال 90 درهم، إيه لا 50 درهم، يلا 1000 ريال بقاو حبات، يلا 50 درهم، 50 درهم، 50 درهم، 1000 ريال بقاو حبات، 1000 ريال، 1000 ريال. قد اخويا عزيز الله يحفظك، صافي مزيان، اللهم يسر. ضربوا في الميكه ديالها، يلا 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال، 50 درهم، 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال، إيه لا 50 درهم. شوف عندك ال noir ولا شوف لك هذيك خويا العزيز، حتى راه كنعرفك ما غريبش، والله كنعرفوا بعضياتنا. السلام عليكم حبيب، هاني لاباس عليك؟ ما بقاوش. وهنا سبحان الله العظيم غيجي عندي الدري هذا déjà كنعرفو، déjà كيتقدم عندي السلعة اللي كنت حطيت ديال الصيف. تبارك الله، الله يعطيك الصحة، تبارك الله عليك الحبيب، الله يبارك فيك. يلا 50 درهم، 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال، 50 درهم، 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال، 1000 ريال، 50 درهم، لا غلا على مسكين. مرحبا خويا، مرحبا بك. مع راسك تقلب الكاميرا حداك. هذاك الشيء اللي كاين. قلب الكاميرا حداك. مرحبا بك اخويا، مرحبا. راه كلشي حداك. صافي مأكد عطيتيني 100 درهم، هاك اخويا العزيز، بالصحة والراحة، الله يقوي لك الخير، الله يحفظك، الله يود، الله يود، الله يحفظك، سي اللهم يسر، تبارك الله عليك. راه شحال فيها شوية ديال الكتوبه. الله يبارك، تبارك الله يعطيك الصحة. هنايا بالطريقة باش بدا كيدوي معايا الصراحة تبتني ديال بصح، قلت صافي حيت خليني نترزق الله بلا ما نبقى ن dérange. صافي كنت مأكد عطيتيني 100 درهم، صافي اللهم يسر. عندك كاميرا. صافي تعال للدار ان شاء الله. الله يودي بين وجهك ماشي ديال داكشي. الله يحفظك الحبيب، الله يبارك فيك. اخوان هذا دخلني الشك، ما عطانيش 100 درهم، غادي نردو حتى نتاكد واش عطاني 100 درهم ولا لا. هنا تبت راسي قلب جيبي، عرفت راسو كان باغي يصيدني، قلت والله ما نخليه يمشي، حيت صاحبي راه حشومه وعيب، اقسم بالله الا عيب اصاحبي. كتلقى واحد صاحبي النهار كامل ويضرب على ديك 100 درهم ولا 150 درهم ولا 80 درهم حتى تجي ديالي باردة، والناس اللي ما عندهمش شي، الناس اللي ما عندهمش، حيت انا في واحد اللحظة قلت ربما ما يكونش عنده نخليه يمشي، قلت لا الناس اللي ما عندهمش عمرو يلجا للطريق ديال الحرام. خويا العزيز السلام عليكم. خويا الحبيب واحد الدقيقة الله يحفظك، ن vérifier واش نتاكد واش عطيتيني 100 درهم، حيت الصراحة دخلتني الشك وانا الربح ديالي على قد الحال. الله يرحم الوالدين، الله يجازيك بالخير، وسمح لي على ال dérangement، ونعوض خويا على هذا القيد ديالك ماشي مشكل. الله يحفظك. حيت انا شديت 100 درهم وحده هي اللي شديتها مع السيد وعطيته 50 درهم ديالو. مرحبا سيدي مع راسك. مرحبا. واحد القضية هنا بديت كندي معاه ونجيب في الهضرة، لا راني على قد الحال وكذا، لا كانت شي حاجة، ومع ذلك السيدي بقى هو مصمم على ديك راه déjà عطيت. وبطبيعة الحال بعد ما جبته وحطيته في الامر الواقع ووريته الفيديو وما الى اخره، وال100 درهم الوحيدة اللي شديتها تحرج صافي وخليته يمشي بحاله. شو على الطريقة ديال النصب كيفاش كان باغي ينصب عليا السيد هذا. ها تشوف جا عندي وقف مع تبارك الله، كانت القضية عندي عامرة ديال بصح اللهم بارك. جا عندي هو ما عطاني لا فلوس لا والو، غير استغل ديك اللحظة اللي انا كنبيع ونشري، زعما راني مشغول، مع العلم انا كندير فيديو، اي واحد كناخذ من عنده الفلوس تبارك الله. دابا انا كنصور بال GoPro، ما تنساوش تقولوا لي كي جاتكم ال qualité. اي واحد كناخذ من عنده الفلوس كنصورو. جا هو عندي بحال هكا استغل ان الناس مجموعة عليا وكنبيع ونشري، جرى مع السيد خلصني عطاني 100 درهم بحال هكا صافي، وانا مشغول مع واحد السيد يلاه باغي يخلصني كيقلب في الشكاره، déjà كنعرفو مزيان. قال لي راه كلشي في الفيديو، دخل غتشوف الفيديو بالتفصيل الممل بحال هكا. قال لي راه عطيتك 100 درهم وانا مع م déranger مع الناس شوية دخلني الشك، مع العلم هزيت عليه الكاميرا بحال هكا، هزيت عليه حتى شديته مزيان في الملامح ديالو، والفيديو غادي نحطو لكم وغادي ندير ليه الضبابه شوية على وجهه. مع العلم حضيو ديال بصح من هذا السيد هذا، وكاين في l'entourage الله اعلم الصراحة ما عرفتش انا فين كيسكن. المهم هو كان باغي ينصب عليا في السوق ديال اللويزيه من الاخر، وعقلو مزيان على الملامح ديالو حيت داير نضاضر وداير كاسكيطه زعما راه ما غيبانش، واللي تبتني بواحد الشكل كبير بحال هكا. قال لي انا عطيتك، قال لي راه عطيتك 100 درهم وانا دخلني الشك صافي مع الزربه م déranger مع الناس عطيته 1000 ريال، ودورت لي الكاميرا على وجهه قلت له واش مأكد عطيتيني 1000 ريال ياك؟ صافي شوية بدا غادي السيد. الصراحة انا قلبت بحال هكا لقيت 100 درهم وحده اللي عندي في الجيب بحال هكا صافي، تبت مزيان وانا نلحق عليه. وصيت السيد اللي كنعرفو وانا كيتقدم عندي الشكاره حتى هو. لحقت عليه، عيطت عليه، قلت لي بحال هكا ثبتني، وقال لي باش تثبتني مزيان باش رديت لي 1000 ريال. قال لي كلشي قدامك، اول فيديو. قال لي vérifie، قال لي قلب قلب، قال لي قلب في الفيديو هادشي. يعني هاد خونا ناضي ديال بصح، نصاب من الطراز الرفيع بحال هكا. وانا نعيط عليه صافي، انا تاكدت مزيان انه راه والو معلم، باغي يردزني بهذا المعنى هذا. عيطت ليه بحال هكا، جبتو، قلت لي خويا مأكد عطيتيني الفلوس؟ شوف، وبديت كندي معاه في الهضرة ونجيب باش ما نحرجوش، باش ما وصلوش هذيك l'état الاخر. قال لي والله يهديك، وانا courtier ديال الطاكسيات. المهم بدا، وتحية خاصة للناس ديال ال courtier ديال الطاكسي، ما فيهمش هاد الفعل بتاتا. وبدا كيهندس فيا، انا courtier ديال الطاكسيات ولا ما نديش لك وديك الهضره. الله يرحم الوالدين، حديو راسكم مزيان من بحال هاد النصابه، الله يرحم الوالدين، واخص الناس اللي كترزق الله وعلى قد الحال. راه كيجي هذا دابا، الا دابا هذا تخيل اولا ما عطاني والو، غيدير لي شكاره وغيدير لي 1000 ريال، يعني راه الحماقة هذا دارك نهارك بالضحك. قلت لك بحال هكا، قال لي vérifie، تا جبته هنا، قال لي قلب، قال لي قلب. بعد كي مشيت عند السيد خديت من عنده البرا، حيت ال GoPro فاش كنبغي نتصفح الفيديوهات ما عنديش، ما عرفتش الصراحة واش ما كنعرفش لا. المهم ما قدرتش نقلب في ال GoPro، جيت حيدت carte mémoire من ال GoPro، درتها عندي هنايا في التليفون، درتها في التليفون صافي، بديت كنقلب، بديت كندوز بحال هكا. باش دوزت ال 100 درهم اللي انا عارفه، 100 درهم وحده، 100 درهم وحده اللي عطاني السيد، دوزتها خديت مع السيد. قال لي ها قال لي وانا عطيتك، قال لي انا اللي عطيتك، قال لي انا عطيتك ال 100 درهم، انا عطيتك هاد 100 درهم هادي. وانا مع داير ال fumé التليفون ديالي ما كيبانش لي مزيان، ما كيبانش لي ال visage مزيان، مع العلم السيد اللي عطاني 100 درهم باين في وجهه، باين ديال بصح. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، والله الا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وشوف بلا حشمه بلا حياة، قال لي بلا حشمه بلا حياة، قال لي راك عارفين هذيك الضعقه فاش كيتحط الانسان في الامر الواقع في الاخر. قال لي وا ما نسمحش لك، وديك الهضرة ديال اش غنقول لكم، الله المستعان، والله الا الله المستعان. لهذا الله يرحم لكم الوالدين، الناس اللي كيبيعوا ويشريوا، حضيوا راسكم من بحال هاد النماذج. وفاش تكونوا مبريسين ديال بصح، من الافضل واحد يكون كيقلب، واحد حاضي معاكم، ولا تكونوا بحال هكا كتصوروا ولا شي حاجة بحال هكا. دابا تخيل دابا انا كل ما عنديش كاميرا باش غندير لهاد خونا preuve. الله يرحم الوالدين، حضيوا راسكم ديال بصح. وهانتوما يعني لقيتوني انا كنترزق الله، والله الا ديرونجاني ديال بصح، عرفتي فاش تبعتو ديرونجاني ديال بصح من الاخر. والاخوة الله يرحم الوالدين، حاولوا هاد partie من الفيديوهات هذه بالضبط حاولوا تبارطاجيوها باش الناس يعيقوا بالقضية وما يبقاوش يطيحوا في ال situation، بحكم ان الراجل اللي حدايا قال لي راه déjà كان باغي ينصب على شي واحد ليا. الله يرحم الوالدين، تبارك الله.